تتعودوا اموركم مزيان. كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وصحه جيده ان شاء الله. تبارك على الفطور الصبار حنا صايمين نتقبل دايره التحريره ما شاركتش معكم. ندير واحد التحليه. كانت عندي هنايا كيكه صارت لي بغيت ولادي ياكلوها، قلت علاش لا ما غنديرهاش هكا، نديرها بالعسل وغنديرها في هاد القويضات هادو الليمون هادو ورقات. وعندي هنايا سنيده، عندي هنا مايزينا نشدوها ها هي الزيتون. عندي هنا جوج كيسان ديال الحامض اللي غنديرهم هكذا، وغادي ندير معاهم مايزينا وغادي نخلطها هنايا. هنا هي العسل، خلطوها باش ما بغيتو بالعسل، لا بغيتو تخلطوها بدانون، المهم الحاجه حلوه ديرو غير الحليب هكا حتى تجمعيها هكايا. مزيان نديرها في هاد الليمون عاد ندير كتشات لينا ما نضيعوهاش. صافي صارت لي ولادي مش ياكلوا، صافي غادي نخايبها هكا راه كتجي زوينه بلا ما نعاود نديرو بيسكوت وداكشي. نخلطهم ما تخلط دابا غنبدا نهزها هكاك شويه كنهز وكنعمر كنشوف على قياس المول. هكا كنوزعها كامله على الورقات. العسل غير شويه صافي كيتجمع. كنبغيو شكون اللي ما كيبغيش الحلاوه ما يبغيش العسل. هي الكوكو ديال تحت الفوق هكا كنضيفو عليها هادي سهوله تياكلو خاصنا في الشكل ديالو. تجي بارده وزوينه تجي بيض. ثم غندخل في الثلاجه على ما نوجد لهم الكريمه ديالهم صافي نطلقها. كما درت هنايا جوج كيسان ديال الحامض اللي كنت عاصره، درت معاهم 5 معالق ديال سنيده وجوج معالق ديال النشا. ما حركتهم هكا حتى يتخلطوا مزيان مزيان مزيانه مع الزيتون. نردهم دابا يغليو في البوطه ونتلاقاو في الليل. شكون معايا كتغلي دابا القطعه كنقصاو على البوطه حتى كتغلي مزيان. ومن غادي تغلي غنزيد فيها ديك الروح ديال الخليط الحامض صافي ونحطها على الزيت صافي الحامض. دابا ها هي الطابس غنزيد فيها شويه هادي الحامض شويه غير شويه صافي. نحطها هكا
نكبها هنا باش نكبها نيشان فيه. تبدا لازم تنجح. تمام دابا نبدو بردو كنعمر هكا كاملين، تبغيو نعمرهم نخليو شويه يدفوا ندخلهم الثلاجه. عادو هكا في جوج بنات هكا مايلين بزاف، في جهه وحده نكبو هنا. قادي هادو لي معامرينش خليهم شويه هنايا في حراره المطبخ، عاد غندخلهم الثلاجه باش يبردوا. انا هاد الماء دابا اللي شقيتهم نغسلهم نحيدهم. نغسلهم نخليهم القناة تجينا داخل تكون أبوها عندي. من هنا ونطلق دابا انا غنعجن دابا البطبوط. هاو دابا هنا فيه ماشي عفوا غير القمح كامل وشويه فورص والملحه والخميره وشويه سنيده صافي. راه كلشي تعرف العجن، غير انا كنبغي نشارك معكم هاد اليوميات ديالي صافي. كلشي الناس تعرفوا عليا تبارك الله، غير الناس اللي بنات مبتدئات نعجنو نخليه حتى كيخمر المخلص. هذا تنفكو مزيان.
هو تيبغي هاكا شويه يجي مرخوط، بالضبط ما تيبغيش يجي قاصح. ما خدت ليه العجينه ما هو كيجي مطلوق وجاطط. بعدين تسخات مع صايمه قبل غنخليه يخمر نيت في القصعه مزيان. هادي دابا ندهنو بشويه الزيت هكا ونخليه مثلا العجينه تتلصق في القصعه. صافي دابا نغطيه ونخليه حتى كيخمر ومطلق. صافي دابا هو خمر، خلي يديا دابا الزيت وغنقرص المخوط انت. يديا كل الزيت هكا هاكا انت نقرصهم. دابا صنبيط هي صافي عجبت انا باش نرجع نطيبهم. منهم صافي دابا نتم غندوب نقرص. بسم الله. نقرصهم دابا شويه ونرجع لهم نطيب. خليهم حتى كيخمروا بزاف باش ما يجوش غلاظ باش كيجي. قرصته ونخليه دابا حتى كيخمر ونرجع ليه باش نطيب. حطيتهم دابا هو خمر غنمشي دابا نطيبو. دابا هو كنطيب على شكل كذا دارت مطيبه وغادي نقلبها غير كيطيب نطيب. كندوروها حتى تحمر نقلبوها كطيب. محمرة ديالها تيتحمر. نديرو الهضر مال هكا صافي دغيا دار على ما يطيب ونطلق. لما طابلي البطبوط كيجي محمر وزوين، كيجي خفيف مع ديال الزرع. هادي حتى هما يجمدو هانت شفتو. جبدوه مزيان. كنتمنى ينال اعجابكم. الا عجبكم تدخلوا لنا باللايك، شاركوا مع اصدقائكم وحبابكم وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد.